روقي، راح اغسلها لرجلك هاي تبكي. روقي روقي، ما في طلعة من التياتر خلص. برني قلبك خلص. طب روقي، ممنوع تقعدي وحدك حياتك. مروان please. لك وحياة امي بطلب انسحب هلا، بتروحي على ال final وبتنبسطي وبتعيشي حياتك مرتاحة، بيجي رافائيل عندك الجمعة الجاية. لا لا. بتضحك وبتنبسطي. انا بروح، انا بروح. حنان يا امي جويت لي اياها للجاكيت. حنان شوي شوي. جاي لعندك ماما. طب بشنط الخوطة المجنونة انا بساعدك فيهم. يلا. شو؟ انا بساعدك بالشنط، تفضل. يلا guys. حنان اذا حتى انسحبتي. حنونة على الأوضة، على الأوضة، على الأوضة، على الأوضة، على الأوضة، لوين رايحة؟ ما في مشكلة. حتى اذا انسحبتي الاسبوع حنخليكم بالاكاديمي. لا اصلا بلدي. نعم مغرب. ايدك مين اجا؟ احترمي حالك حنان، احترمي حالك حنان. تعالي بدي اشوف الصورة. تعالي لك شي حنان. تخيلي رافائيل رجع لك تخنان نصحانة 20 30 كيلو. عم اشتغل بنشرة اخبار. حياتي. مراسل رافائيل. شو؟ زوني والعانة، كسليك والعانة، لا بيات والعانة. تعال رافائيل تعال. يلا. لوين لوين؟ يلا bye. مروان bye. رافائيل اجا sorry ما في ما في. خلاص تعال نقعد على البار. شو بدك تقولي لجمهورك؟ شو بدنا نقول؟ انا وانت شو بدك نقول؟ جاي قريبا حنان بدها قد ايه بالطيارة من هون للمغرب؟ انا بحبك. بضل يبوس حنان. يا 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 اخ يا رافائيل. عندي شاي. حنان انا مين بده يعمل لي شاي هلا؟ اعملي له شاي، نطي. او ينسون. حنان. انا رافائيل. حنان غسلت الكوباية يا حنان. لك. اثنين شاي. حنان حاجة تدفشي. دعوتك حنان دعوتك. ليكي بدي كف بهر اسناني. يلا حنان شو تعلمتي مني؟ هذا لمين حنان؟ بطلبك السبت. انت السبت بايه كف؟ السبت بحكيك. السبت.